فينبغي لك أخي المسلم إذا دخل شهر رمضان أن تجتهد في الطاعات، وأن تري الله من نفسك خيرا، وأن تكون حالك في رمضان هذا أحسن من حالك في رمضان في السنوات الماضية. ينبغي للمسلم كلما تقدم به العمر أن يكون إلى الله أقرب، فاحرص على أن تتزود بالطاعات، واجعل لك برنامجا، لأنك إذا لم تجعل لك برنامجا، وهو ما يسميه السلف بالمشارطة للنفس، ربما تتحمس في أول رمضان ثم تفتر فيما بعد. هذا تجدونه الآن من بعض العامة، يكثر المصلون في صلاة التراويح أول رمضان ثم يبدأ العدد بالتناقص شيئا فشيئا. لكن اجعل لك برنامجا، مثلا قرر أنك تصلي صلاة التراويح في المسجد مع الإمام من أولها إلى آخرها، هذا قرار. مثلا أنك تختم كذا ختمة، لو افترضنا مثلا أنك تختم 3 ختمات، معنى ذلك كل 10 أيام ختمة. طيب كل 10 أيام ختمة، القرآن كم جزء؟ 30 جزءا، يعني كل يوم تقرأ كم جزء؟ 3 أجزاء. فالمهم أن تضع لك يعني خطة. وهناك من الصالحين من يختم القرآن كل يوم، الآن موجودون وناس كثير ليسوا قلة، كل يوم في رمضان. فكذلك أيضا بالنسبة لتدارس القرآن، النبي عليه الصلاة والسلام كان يدارسه جبريل كل ليلة من ليالي رمضان. كذلك أيضا البذل والإنفاق، ينبغي أولا أن تخرج الزكاة، ثم يكون لك بذل وصدقات. كذلك العمرة في رمضان أجرها أجر حج، لقوله عليه الصلاة والسلام: عمرة في رمضان تعدل حجة، وقال: حجة معي. وبعض الناس إذا أتت مثل هذه المواسم قام يزهد الناس في عمل الخير ويرسل مقاطع، وربما أقوالا لبعض العلماء وخلافات وهذا يا أخواني من قلة التوفيق. اترك الناس تعمل الخير، إذا كنت أنت لن تعمل اترك الناس تعمل. فبعض الناس يزهد الناس في تفطير الصائمين، وربما يركز على بعض الأخطاء أو بعض السلبيات التي تقع من بعض من يفطرون ويضخمها. هذه الأخطاء قد تقع لكنها قلة، كم نسبتها؟ قلة، فينبغي لا تضخم. هذا عمل صالح. النبي عليه الصلاة والسلام لما سئل أي الإسلام خير قال: إطعام الطعام، يعني لو لم يكن في تفطير الصائم لا إطعام الطعام. كذلك بعض الناس يزهد في العمرة في رمضان، أو يزهد الناس في بعض أعمال الخير. فنقول يعني ينبغي حث الناس على الخير وعدم التزهيد. وهذه المقاطع التي ترسل عبر وسائل التواصل الاجتماعي ينبغي أن لا يرسلها الإنسان إلا وفيها حث الناس على الخير. إذا وجدت مقطع فيه تزهيد الناس لا ترسله، اجعله يقف عندك. مقطع يزهد الناس في تفطير الصائمين، يزهد الناس في العمرة في رمضان، يزهد الناس في بعض أعمال الخير، لا ترسله، لأن هذه المقاطع تؤثر على بعض العامة تأثيرا سلبيا.